صلاح النفس من خير الخصال، وحب الخير مطلوب وغالي. صلاح النفس من خير الخصال، وحب الخير مطلوب وغالي. فمن يهوى الكمال بكل شيء وينشد أن تشاد به المعالي، عليه بنفحة الإيمان طيبا وإذكاء المحبة بالوصال، ليسمو حاملا من كل روض أريد الحق مفتاح الكمال، ويسقى شربة من حب رب رحيم القلب رحمن المآل. صلاح النفس من خير الخصال، وحب الخير مطلوب وغالي. صلاح النفس من خير الخصال، وحب الخير مطلوب